أنادي على النائب السيد يزيد قواطع. بسم الله الرحمن الرحيم. السيد الرئيس، السيد الوزير الأول وزير المالية، السيدات السادة الوزراء، زميلاتي زملاء النواب، الأسرة الإعلامية، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من هذا المنبر أحيي من بقي على قيد الحياة من المجاهدات والمجاهدين المخلصين الذين نالوا شرف الجهاد ضد الغزاة الفرنسيين وأرغموهم على مغادرة أرض الجزائر الطاهرة صاغرين، وأترحم على من سقطوا منهم في ميدان الشرف، وأسأل الله أن يتقبلهم من الشهداء ويجعلنا خير خلف لهم. وكما وقفنا وقفة إجلال وإكبار احتفالا بعيد اندلاع ثورة نوفمبر المجيدة، فإننا نقف وقفة مساندة ودعم مطلق لموقف مؤسساتنا المدنية والعسكرية ضد كل من سولت له نفسه ارتكاب الجريمة النكراء التي راح ضحيتها أبرياء عزل نحسبهم عند الله من الشهداء. السيد الوزير الأول وزير المالية، قانون المالية يعتبر ترجمة وتجسيد لما جاء من تعهداتكم في مخطط عمل الحكومة، والذي نال مصادقة المجلس من أجل تحقيق الأهداف التنموية المسطرة. قانون المالية محل المناقشة أبان أن قيمة النفقات تفوق قيمة الإيرادات، مما يسجل عجز الميزانية بما قيمته 4400 مليار دينار جزائري. هنا إذا استبعدنا طرق التمويل الغير تقليدية من طباعة النقود والاستدانة، ما هي الخيارات التي تبقى أمامكم كحكومة من أجل تحقيق الأهداف التنموية في ظل افتقار مشروع الميزانية إلى الاستثمارات الكبرى الخلاقة للثروة؟ كان الأجدر تشجيع الانتقال من اقتصاد الريع إلى اقتصاد الكفاءة الذي يعتمد على اقتصاد متنوع ولا يعتمد على ريع المحروقات، أي أن اقتصاد الجزائر سيبقى دائما رهينة سعر برميل البترول. المادة 94 من القانون، إلغاء الإعفاءات من الرسم على القيمة المضافة المتعلقة بعمليات بيع السكر وإخضاعها على المعدل المخفض 9%. معناها سعر السكر راح يرتفع. الشيء اللي يطرح علامة التعجب والشيء اللي ما فهمتوش هو التبرير الوارد في عرض الأسباب الذي جاء فيه أن إلغاء الإعفاء جاء من أجل تحقيق مسعى الصحة العمومية من خلال التكفل بالأمراض الناتجة عن استهلاك مادة السكر. يعني نرفع سعر السكر، يمتنع المواطن عن شرائه، المواطن ما يمرضش، الخزينة تنتعش. هذا التبرير غير مقنع، لأني قانع أن المواطن الجزائري عرف حاجة واحدة حلوة في حياته هي السكر. بنص المادة 94 راح نزيدوا نحرموه منها. منحة البطالة اقتراح نثمنه، لكن هناك فئة تعمل بأجر شهري قدره 546 ألف دينار جزائري وهم عمال الشبكة الاجتماعية. ولما نقول 546 ألف نقول هذا استغلال لهذه الفئة. نتمنى أن هذا الملف يطوى نهائيا بدمجهم. ورد أيضا في مشروع الميزانية فتح آلاف المناصب في عديد من القطاعات من أجل إدماج المستفيدين من جهاز المساعدة على الإدماج المهني والإدماج الاجتماعي للشباب حاملي شهادات ضايس وبيد، وهذه نقطة إيجابية. لذلك أقترح تخصيص نسبة من هذه المناصب لأصحاب العقود المنتهية الذين قضوا سنوات في خدمة الإدارة بأجور زهيدة. فرض ضرائب على بعض المنتوجات الفلاحية، المادة 2 و14. أنا نقول الشيء اللي فينا يكفينا. وإن كانت البطاطا تصدرت المشهد لأنها السبيل الوحيد للزوال، فإن ارتفاع أسعار الأسمدة سيؤدي حتما إلى أزمة القمح إذا لم تتخذ إجراءات استعجالية لحماية الفلاح وتحفيزه على زراعة هذا المنتوج. ارتفاع أيضا مواد البناء مثل الحديد والصلب والزفت إلى آخره أدى بكثير من مؤسسات البناء ومؤسسات الأشغال العمومية إلى تجميد نشاطها، وهنا نعبر عن أزمة حقيقية يجب تداركها من طرف حكومتكم. ولما نرجع إلى ولايتي التي حظيت بشرف تمثيلها، قال ما لم أجد لها أثر في ميزانية التجهيزات إلا بثانوية بالمدينة الجديدة وإعادة تهيئة سد مجاز بقر، رغم أن الولاية هي الأكثر تضررا من قرار تجميد المشاريع في إدارة ترشيد النفقات، حيث جمد أكثر من 90% من المشاريع التي استفادت منها في إطار البرنامج التكميلي سنة 2013 على غرار خط تيليفيريك قالمة بن جراح، المسجد الكبير، المسبح الأولمبي إلى آخره. مشروع خط السكة الحديدية تكلم عليه الزميل. أيضا نقطة لنثيرها هي وتيرة إنجاز الطريق المزدوج بين قالمة وعنابة، انطلقت به الأشغال بتاريخ أفريل 2015
بعد أكثر من 6 سنوات نسبة تقدم الأشغال لم تتعدى 10%. بعملية حسابية بسيطة، إذا استمرت الأشغال بهذه الوتيرة الطريق يدخل حيز الخدمة بعد 60 سنة، وهذا أمر غير مقبول. أيضا أرفع انشغال سكان بلدية عين مخلوف من أجل توفير مصلحة الولادة، لأنها منطقة ثلجية أن يضطروا يعني في بعض الأحيان إلى نقل النساء الحوامل بالجرارات الفلاحية. أيضا انشغال سكان قرية سيدي عيسى ببلدية عين بن بيضة من أجل إنجاز ثانوية أو على الأقل ملحقة من أجل وضع حد لمعاناة تلاميذهم. في الأخير، فيما يخص آليات تنفيذ الميزانية، يجب العودة إلى نظام لا مركزية في اتخاذ القرار. قالما تشهد نقص كبير في الأوعية العقارية لطبيعتها الفلاحية أو الغابية. ولاة الجمهورية حازوا على ثقة رئيس الجمهورية من أجل المساهمة في بناء الجزائر الجديدة، تجريدهم من صلاحية اقتطاع الأراضي الفلاحية ضعيفة المردودية وفي بعض الأحيان منعدمة المردودية، وإخضاع هذه العملية لاتصال من الإجراءات لجنة ولائية ثم لجنة وزارية مشتركة تنتهي بصدور مرسوم تنفيذي عن مجلس الوزراء. هذا الإجراء يتطلب في بعض الأحيان سنوات ويعطل تنفيذ الميزانية فيما يخص مشروع السكن والتجهيزات العمومية. لذلك شكرا سيدنا، بارك الله فيك. انتهى الوقت. بارك الله فيك.